نعم سيدي. هي الحرية، هي الحرية الدنيا. صور اللحم. صور طفلي كيف ما تبكي احسن من قلة. هذا الله بيرضى فيه. تعال تعال هون، تعال. سوريا بشار وبس، الله سوريا بشار وبس، الله سوريا بشار وبس، الله سوريا بشار وبس. سعودية وقطر، ليش سعودية وقطر؟ ليش جابوا لنا مشان يقتلوا الخليق؟ ليش اجوا؟ ان شاء الله يروحوا بلا رجعة. شو سووا؟ شو سووا؟ فهموني شو سووا؟ شو سووا؟ لا يوفوا لا بالدنيا ولا بالاخرة، كلها اولاد شوارع. هاي حريتهم، هاي حريتهم، هاي صور، هاي الحرية. شوفها شوفها شوفها، هاي الحرية. اللي وينهم؟ اجوا عملوا الفتلة هيك هاي الحرية. اللي بده الحرية يجي على الحارة لعنا يشوفها. اللي بده الحرية يجي على الحارة يشوفها. يصير بأمن وأمان وحرية أكثر من هلا. والله سوريا بشار نطلع من بيتنا، الله لا يوفوا لا بالدنيا ولا بالآخرة. وشوف البيوت، روحوا شوفوا. شاطرين بعتوا مصري مراقب بقى يرد علينا، راح. يا شباب اسمعوا. شوف على هالناس، هذا مو حرام؟ لك هذا مو هاي حرية هاي؟ لك هاي حرية هاي؟ وين الحرية؟ يعين الله، يلا يعين الله، الله يا لطيف، لك صيحة على الله يا لطيف. هاي هي حرية. بعدين شو بعدين؟ ما ضل عنا شيء.